السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بحاله جيده ومرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا على واحد السؤال كيتطرح ليا بزاف ديال المرات. واش انني نقدر نسافر بلغه سي بي سي ديالي للمغرب او لا دوله ما اكس على حسب الاختيار ديالك، وما غاديش نلقى شي مشكل الا سافرت بهذه اللغه سي بي سي؟ السؤال فيه بزاف ديال القيل والقال، وسؤال فيه بياج كبير. علاش؟ لانني انا شخصيا بزاف ديال الناس سولوني على واش نقدروا نسافروا بلغه سي بي سي، قلت لهم بطبيعه الحال نعم نقدر نسافر باللغه سي بي سي، لان بالنسبه لي انايا لغه سي بي سي كيعوض لنا البطاقه ديال الاقامه، يعني داك لو تيتر دو سيجور كيعوضوا لك، يعني سي بون غير غتجدد. هنا فين كاين البياج وهنا فين كاين القلب. داكشي علاش قررت انني نناقش معكم هذا الموضوع هذا وما يبقاش هذا الخطا، ونتفاداو بعض الناس انهم يطيحوا في هذه المشاكل ديال انه يمشي بلغه سي بي سي يصدق واحد، لان كاين بعض الناس ما يمكنلهمش يسافروا بلغه سي بي سي. دونك ملي كيعطيني هذا الوصل الاذاعه اولا لغه سي بي سي، فهذا ما كيعنيش انني غادي ناخذ بطاقه الاقامه 100%. كنعرف الناس انهم عطاوهم بطاقه، يعني كيخرجوا لهم تقريبا واحد 96%، ولكن كاين واحد 1% ما كيعطيوهمش، كيعطيوهم لو كيت ديال لو تيريتوار، يعني ما تبقاش في الديار الفرنسيه. بالنسبه هنا الوصل الاذاعه اولا لغه سي بي سي، ملي كيعطي ليا كما قلت لكم ما كاينش انه 100% ناخذ الوراق، كيعطي لي فقط باش انني نديبلوكي لا سيتياسيون ديالي في فرنسا، ما نبقاش انني ما نقدرش نخدم في هذيك المده. يعني نقدر انني نخدم، ونقدر مثلا نتوشي الا كنت ما خدامش نتوشي شوماج مع لاكاف، باردون مع بول امبلوا، ثم تقاد امورك مع لاكاف. المهم كديبلوكي لا سيتياسيون ديالك في فرنسا، يعني ما كتبقاش ايرغوليار، ما كتبقاش يعني حراك في الديار الفرنسيه. وهذا هو البرانسيب ديال لو سي بي سي، وانك ما تبقاش حراك في الديار الفرنسيه. دونك فوالا، حنا شويه شرحنا لو سي بي سي شنو هو. الوغ نورمالمون ملي كناخذوا الفيزا، نورمالمون كنتي طالب اولا كنتي جاي زواج يعني مع مغربي، ولا يعني مغربي ما عندوش الجنسيه، اولا واحد عنده الجنسيه اولا فرنسي، المهم كناخذوا فيزا ملي كنجيو لفرنسا. وملي كناخذ فيزا اما لونغ سيجور اولا كور سيجور، يعني كتكون اما طويله ولا قصيره. الكور هي اللي فيها 3 شهور، وخلاص لونغ سيجور هي اللي فيها عام. هنا فين كاين البياج اولا هنا فين كاين القلب. الوغ بالنسبه للناس اللي عندهم هنا فيزا لونغ سيجور، اللي ديجا قلتها لكم وديجا تكلمت عليها في الفيديوهات السابقه، هذيك الفيزا لونغ سيجور فهي كتعتبر هنايا كتعتبر فرنسا تيتر دو سيجور، ما كتعتبرش فيزا، كتعتبر تيتر دو سيجور، يعني طون بروميير تيتر دو سيجور. مي ديك الفيزا ديال 3 موا ما كتعتبرش فيزا يعني ما كتعتبرش تيتر دو سيجور، كتعتبر فيزا كور سيجور. الوغ ملي كتكون عندي الفيزا، كتكون عندي فيزا ديال لونغ سيجور وكندفع لا بريفيكتور، وكيعطيوني لو ريسيبيس انني كندير لو رونوفليمون ديال لو تيتر دو سيجور، يعني كيتسمى هنا يعني كتعاود طلب، يعني عندك تجديد لو رونوفليمون كتجددو، ماشي هي كيكون ديك لا بروميير دوموند. دونك ملي كيكون عندي التجديد في هذه الحاله هذه نقدر انني نسافر بهاد لو ريسيبيسي، يا با دو بروبليم، ما غادي تلقى حتى شي مشكل. لكن اذا كانت عندي هنايا الفيزا كور سيجور وغادي ندير دوموند ديال الفيزا، باردون ديال لو تيتر دو سيجور، يعني مون بروميير تيتر دو سيجور، هنا ما عندكش الحق تسافر به. عندك مثلا كنعرف مثلا الناس اللي كيكونوا وكلا مزوجين بمغربي ما عندوش الجنسيه، ولا جزائري على ما اظن، ملي كيجيو العام الاول ملي كيجي كيعطيوهم 3 شهور في الفيزا على ما اظن. كاين بعض التغييرات خرجت في القانون، لكن انا كنهضر على شنو كاين في الاصل. كيعطيوهم 3 شهور. دونك هذا اللي غيمشي يدفع لا كارت دو سيجور انه يجدد، يعني بالنسبه ليه غادي يجدد ويعطيو له ريسيبيسي. ولا اذا قدر الله انه كانت شي حاله استعجاليه وخصو يدخل لبلادو المغرب مثلا، فاذا دخل للمغرب ما غاديش يرجع، انه خصو يعاود يدفع الفيزا، خصو يعاود يدير فيزا اخرى باش يعاود يرجع، ما غاديش تعاود ترجع لفرنسا، غتلقى مشكل كبير باش تعاود ترجع، يعني غتلقى مشكل. دونك هنا فرقنا ما بين فيزا لونغ سيجور وفيزا كور سيجور، ماشي بحال يعني لو ريسيبيسي ديال هذا ماشي هو لو ريسيبيسي ديال هذا. الوغ هنا فديت النقطه واش نقدر نسافر بلو ريسيبيسي ديالي. السؤال ربما بعض الناس ما عمره ما تسولني، ولكن ما عرفتش يقدر يتسولني،
هو اذا طاحت لي هاد البطاقه ديال الاقامه ديالي ويقول لي طاحت لي بطاقه الاقامه، وفي هاد الحاله بغيت نجدد، يعني بغيت ندفع وحده اخرى، شنو غادي يعطيوني لو ريسيبيسي. هنا يقول لي خويا خالد هنايا انا نقدر نسافر بهذا لو تيتر دو سيجور. هنا نقول لك اتونسيون، سي فري انك هنايا ما سي با طون بروميير يعني تيتر دو سيجور، هنا غادي دير لو رونوفليمون ديال لو تيتر دو سيجور. اي باغ كونطخ خصك دير اتونسيون. هنا هنا كاين ديبارتمون في فرنسا، يعني بعض المناطق في فرنسا كيقولوا انك ملي كطيح لك لاكارت سيجور ديالك او لاكارت ريزيدونس ديالك وكتقوم بالتجديد ديال هاد البطاقه ديال الاقامه وكيعطيوك لو ريسيبيسي، كاين بعض لي بريفيكتور كيقول لك ما خصكش تسافر به، وكاين بعض المناطق يعني ديبارتمون كيقول لك لا ممكن تسافر به. هنا كاين اختلاف، كاين واحد الاختلاف، لكن النصيحه ديالي انا الشخصيه، نصيحتي لكم الشخصيه هو انه من الاحسن ملي كيكون عندك هاد القضيه ديال انها طاحت لك بطاقه الاقامه، نورمالمون كتسمى دوبليكاتا وي كتسمى، يعني ايفيتي انك تدخل للمغرب او تمشي، المهم تمشي للدوله ديالك الام. ايفيتي من الاحسن انك ما تمشيش بداك لو ريسيبيسي، لانه ممكن انهم يوقفوك، لان بزاف ديال الناس كيقولوا لهم سير بلو ريسيبيسي ودير ديكلاراسيون دو بير، وكون اكيد انك ما غتلقى حتى شي مشكل. لا يعني يعني كنقول فو فيت اتونسيون، لان هذه القضيه هذه راه ما كايناش وحدوا راسكم. ثم نقدر ننهي واحد القضيه غادي ننهي بها هذا الشيء. الناس اللي هضرت معاهم قبل ديال كور دو يعني كورس يعني فيزا كور سيجور، ربما ملي كنمشي ملي كنهبط للمغرب وندير فقط لي ريسيبيسي، ايفيتيو لي زيسكال. يعني ملي كنتهبط الطياره مثلا انا غادي نرجع لفرنسا، تهبطني مثلا في صبليون، وعاد من صبليون نعاود نجي لفرنسا. هنا هاد النقطه هادي ديروا اتونسيون، من الاحسن من نكون راجع بلو ريسيبيسي ديالي لفرنسا خصني نرجع مباشره، احسن ما انني ندخل صبليون او ندخل ايطاليا ولا جو سي با باغي تمشي لدوله اخرى وعاد تجي تدخل فرنسا في اوروبا. هنا هما كيكونوا مال فورمي، يعني ما عندهمش المعلومات الصحيحه او لا ما مكونينش مزيان. المهم شوف شنو واقع، يقدر انهم ماشي يقدر تقريبا واحد 100% انهم يقدروا يوقفوك ويهبطوك واحد 24 ساعه على والو، فقط لانهم هما ما عندهمش المعلومه الصحيحه، وانت عندك الحق تسافر بلو ريسيبيسي ديالك. دونك هادشي اللي بغيت نوصل لكم في هذا الفيديو هذا. وما يبقاش داك التساؤلات اللي شويه يعني كتكون ما مقاداش، بعض الاجابات اللي كتكون يعني خاطئه. حنا اليوم قدينا السوجي، يعني ما بقى فيه ما يتناقش. في حال ما كان شي سؤال او لا شي اشكاليه تقدروا تخليوها في التعليق او لا تواصلوا معايا في الانستغرام، ما كاين حتى شي مشكل. دونك نخليكم الى الفيديو القادم، دمتم في رعايه الله.